السلام عليكم، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله جبت لكم مسمن مورق اللي يكون ناجح معكم 100%. يجيكم مورق. عندي هنايا زبده مذابه تقريبا نص زلافه، وهنايا نص زلافه ديال الزيت، هنايا دقيق الفينو، نص زلافه التوريق، هنا عندي زلافه كامله الفينو وزلافه كامله ممتلئه الفورص مزيانه سبيسيال. عندي خبيصه الملحه ومعلقه سنيده، خماره حمراء 8 غرام والزا. هادو هما المكونات اللي عندنا. طريقه المقادير هما هادو، وطريقه العمل انا غنخدمها معكم خطوه بخطوه. في هاد الاثناء البنات كنغربلو الدقيق، كنغربلو الدقيق ديالنا مزيان. عندي تقريبا 250 غرام الفوز و 250 غرام الفينو. خبيزه الملحه، معلقه سنيده، كنديرو الزا كامله، والخماره كنديرو النص، كنديرو 4 غرام و 4 غرام كنخليو للتوريق، حيت ديك 4 غرام اخرى كتعاون على التوريق بزاف باش كيجيو هذوك الطبقات ديال المسمن ديال المسمنه ديالنا كيجيو هكا باينين مفارقين. تقريبا نص معلقه اللي فيها، ونص معلقه كنخليها للتوريق. الماء البنات كناخذو من الصنبور بارد، وكنبداو كنورقو، عفوا كنبداو نخدمو العجينه ديالنا جماعه الماء بارد يكون سخون نهائيا. بحال هكا ملي تبغيو ديروا هاد المسمن ديروه في الليل، تخليو العجينه ديالكم تبات ليله كامله، كتلاق كتجيكم ساهله ملي كتبغيو تورقوها. انا دابا كنعجن مع الصباح، اليوم الثاني ديال رمضان، كيف وقت بديت بها هي الاولى، باش ملي توصل ل5 العشيه اولا 6 نبدا كنصايب المسمنات ديالي. العجينه ما تكونش قاصحه، تكون مرخوفه مزيان ومخدومه. درت لكم غير هاد السكيلو باش تجي باينه لكم الخدمه تكون سهله ودغيا نسالها معكم باش تشوفوا كيفاش كيجيو هاد المسمنات. البنات من بعد ما جمعت العجينه ديالي نرجع معكم باش ما يطولش عليكم الفيديو. البنات من بعد ما جمعت العجينه ديالي دابا غادي نخليها ترتاح واحد 5 سوايع ولا 6 حتى نحتاجها، ونرجع معكم باش نشوفوا طريقه التورق. غنغطيها دابا بلاستيكه ونخليها على جنب حتى نحتاجها، حتى نبغي نورق ونرجع معكم. البنات انا رجعت معكم من بعد ما طلقات لي هاد العجينه هادي اللي نتوما كتشوفوا رطبه. هانتوما البنات كنكونوا كويرات بهذا الشكل هذا، مازال كنديروا وحده فوق وحده
باش تيجينا الطرق باين وزوين. ما ديروش البنات الزيت نهائيا، خصوصا وسط العجين. غنبقاو غاديين على هاد المنوال هذا، نشكلو الكويرات ديالنا ونخليهم يرتاحوا مرة اخرى واحد شويه، واحد 10 دقائق ولا اقل تقريبا، باش البنات القوم يجيونا ساهلين، يتغير تلقاو منهم غير تاع. كنبقاو البنات غاديين هكا الكويرات هادو نستفوهم هنا في البلاطو، نغطيوهم بلاستيكه. تبدا تلصق لكم العجينه، من الاحسن بلا ما ديروا الزيت. الا كاع في حالات بديتو ديروا الزيت بحال هكا نتقطعوها، تقطعوها غير هاد لتحت هذا، انا ورت باين هاد لتحت هذا كنديرو هكا شويه زيت ونحطوه، حيت دابا داك الزيت لا دخل داخل ملي كتجي بحال هكا تطلق مباقيش تبقى مزيان. بديت كملت هاد الكويرات هادو، غادي نرجع معكم باش نكملو التتمه ديال الطرق، عاد ندوزو من بعد للتياب ديال المسموس. سلام البنات، انا رجعت معكم من بعد ما ارتاحوا لينا هاد الكويرات ديالنا. كنسرحو وحيده وكنديرو فيها الخليط ديال الزبده، درنا في نص خميره اللي بقات الزبده، هنايا الزبده والعسل، الزبده والزيت عفوا. كنديرو شويه الفينو وكنزيدو عليها الاخرى اللي سرحنا. هانتوما البنات كنهزو جوج كويرات كنورقو عليهم بجوج بيهم شويه شويه بحال هكا. كنديرو الزبده اللي درنا فيها الخميره، كندهنو شويه شويه في الخرا، شويه سميد رقيق، وكنديروها فوق الاخرى، كنديرو الاولى فوق الثانيه وكنسرحوهم بجوج بيهم. هادي هي الطريقه ديالي البنات مسمين، كيجي مرق وزوين. هانتوما كتبان لكم هاد الاولى فوق الثانيه، هي كنسرحوهم كتسرح معكم البنات بكل سهوله وما كتقد ما والو. هانتوما صافي، وكنجمعوهم، كنعاودو نجيبو شويه الزبده كندهنو شويه السميد رقيق او بالفينو مزيان وكنجمعوهم على شكل مستطيل بحال هكا. هانتوما وكنجمعوهم. كنمشيو لكركوبات اخرين، جوج وحدين اخرين نفس الشكل نيت، كنورقو عليهم بجوج بيهم، نديرو شويه الزبده شويه السميد، كنديرو الاولى فوق الثانيه وكنسرحو. سرحوها مزيان تتولي كتبان لينا الخامه اولا الزليجه علاش كتغمسو اولا السريه، كل سطح العمل ديالو اللي متوفر. من بعد ما سرحنا كنطويوها على مستطيل، كنجمعو العجينه ديالها والاطراف. هانتوما البنات
عرفتي راه كتجي مورقه. ندوزو جوج كريكيبات وحدين اخرين. نفس العمليه غادي نبقى غادي هكا ونرجع لكم. نتوما البنات كنسرح هاد الكريكيبات ديال هكا كنوركو عليهم، كنديرو شويه السميد وشويه الزبده مذابه وكنديرو الاولى فوق الثانيه وكنبداو كنسرحو. نسرحو مزيان وكنبقاو هكاك على نفس المنهج تنوركو على الاولى والثانيه. كنديرو ليها شويه السميده، سميده رقيقه ولا دقيقه الفينو. كنديرو الزبده وكنديرو هاد الاولى فوق الثانيه وكنسرحو. وكنبقاو غاديين هكاك ما كتقطع ما والو حيتاش العجينه نتوما مرتاح. ملي كتسرحوها مره اخرى شويه تاع القمح والسميده رقيق اللي عندكم خدموا به. عندكم السميده رقيقه الحلوه تخدموا بها، عندكم الفينو مزيان تخدموا به. هادشي تنقول لكم بالتكراس. كنجمعوا هاد الاطراف وكنخليوها على جنب بحال الاخرين. هانتوما البنات كنبقى غادي هكاك نهز كركوبه اخرى. هانتوما البنات جوج كريكيبات وحدين اخرين كنوركو عليهم هكا بهذا الشكل هذا. كنديرو شويه السميد شويه الزبده، كنديرو هاد الاولى فوق الثانيه وكنبداو كنسرحو. عرفتي راه العجينه طيبه وزوينه مع مرتاحه شبع راحه 5 سوايع ولا ليله كامله. كتمشيوها كتمشي معكم. انا دابا حين شاده بيد التليفون وكنجرس باليد الاخرى هادشي باش. نتوما البنات نعاودو نفس العمليه كيف درنا الوسط ديال دوك الجوج الاولين كنعاودو نفس العمليه. الزبده كنجمعوا هاد الاطراف صافي كنجمعوها. ايوا البنات درت دابا المقله ديالي في البوطه نغرسو هاد السمينات ونرطوهم. متوركوش عليهم بزاف شويه بشويه شويه بشويه. هانتوما البنات هاد السمينه ديالي كيف كتجي هاد تبان لكم الصوره واضحه. هادشي كتجي محلوله مع بعضياتها. هانتوما كتشوفوا الجناب وحريشه هكاك مقرمشه غزاله في واحد القماشه فينا. هانتوما البنات خليوها بزيف فرشوا على زويف. ندوزو دابا الاخرى اللوحه. هانتوما البنات القماشه ديالها كي دايره القرميشه ديالها باقيه سخونه. درت البنات الاخرى ديما البنات الثانيه كتصيب كنجي كنقرص الثالثه غادي هكاك باش ما نضيعش الوقت ونخلي البوطه مطلوقه بوحدها على هذا الشكل هذا. نوركو على دوك الجنيبات. هانتوما البنات كتسميو كتسمعوا القرمشه ديالها. هانتوما البنات كي سخونه حتى ما نقدرش نوصلها ولكن راه كلها فرستها.
ندير هاد الاولى فوق الثانيه، ندير عليهم الزيت ونخليهم. هانتوما البنات انا غادي نبقى السمنه ديالي، غادي كيجيو البنات هائلين غزالين بهاد الطريقه هادي اللي درت انايا، اللي متعوده عليها من زمان هي باش كنخدم هاد المسمن ديالي. عرفتي راه روعه كيجي فن. هانتوما البنات راني غادي مع هاد المسمنات، عرفتي جا مقرمشين والله العظيم فنين. كاين شي مسمن كتجروه هو كيجر، ما عرفتش انا كيفاش كيجريو ليه، وانما الطريقه ديالي تبعتوها والله العظيم بنين زوينه بزاف، كيجي مسمن فن. عرفتي هاد المسمن والله العظيم كنبغيه ناشف بلا فرماج بلا زبده بلا والو بلا عسل بلا والو، مع فيه ديك النكهه ديال الارز كيجي فن. هانتوما الشكل النهائي ديال المسمنات ديالي، هانتوما كتسمعوا القرمشه ديالهم كيف دايره، عرفتي راه زوين زوين بزاف. هانتوما كنتمنى ينال اعجابكم طريقتنا، اعجابكم الطريقه ديالي. السلام عليكم، الى وقفه اخرى ان شاء الله.